النهار اللي عيطت لك كنت راح نشوف ال promoteur هذاك برك. كي شفتها اقامه ما بانت لي باللي مهجورة، ومن بعد قالوا لي مهجورة. صح. من وقتاش مهجورة؟ تقريبا 2014. اي واحد ما قال لي. ال loyer راه يسلك فيها. شحال تسلك؟ بين كلش تقريبا واحد هما يدوا واحد 600، كاين واحد بين 600 حوالي 1 مليار كل مليار. تقريبا كل عام. l'électricité والماء الماء كيما راك تشوف هكا ما نكبوش عليه. شكون كنت تكوبيش الماء مليار؟ ها؟ بين l'électricité ما هكا. ايوا راهي ما كان حتى واحد كيفاه مالي. شوف انا زرت الاقامة هذيك المرة، كاين اجنحة تعاني من l'étanchéité. انا نظن هذاك المليار وكان خدمت به l'étanchéité، فهمتني؟ احسن ما راك كارهه وهي مهجورة. ها شوية راه الامور على شقين. هكذا كاري مهملة مهجور. donc امل عاونا نظيف مؤسسة عاونوا، ما تخلوها لناش هكذا وانتم تدخلوا صيانة راه ما يخلصوكم، ما تخلوها لناش هكذا. فهمت، يطلب منك صيانة ان شاء الله. دوك عندي اقتراح فيها في هذا الشان، ما تخلوناش الحوايج، شوف ما تخلوناش هياكل الدولة مهجورة ومهمله.